السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وياكم أسامة جيمر مكان جيمر سام محمد. رجعنا لكم فيديو جديد. هالفيديو عبارة عن تحدي بيني وبين جيمر علي التميمي. طبعا شباب، التحدي بالكوج، هو قال كوج انوبس، بس اني يعني اني ما العب قوي، فيعني فيلق شوي يساعدني باللعب، ما اقدر بدون ابد، يعني بدون فيلق، واني بالفيلق ما العب كلش قوي، العب بدون فيلق ما العب زين. طبعا شباب، هذا التحدي يعني نتيجته راح تكون اكيد متباعدة. ليش؟ لان باعوا ايش هاي المرة ركض اريد اتعلم. ليش؟ لان دا اشوفها اولا تسوي lag، ثانيا ما تعطيني مجال اندار وقت الشخص اللي ورايا اللي هو قاعد يعني يدمجني، يعني فحطيت بداية مال ال damage، ما ادري هذا يعني صح لو لا، شلون ما انتم مسويه هيك اريد اسوي اني. فاشوف يعني هواي ناس هيك تروح منه ومنه وال damage، فاتوقع حاطين مال ال damage هنا. المهم شباب، فيعني باعوا هسه ما اصلا اظل صافي، ما اعرف شلون اركض والله العظيم. هنا طبعا ظل خاتل ورا الصندوق، فتحلفت له بس طلع قتلته. طبعا شباب، بالنسبة لل القناة يعني سبسكرايبات كلش بعد وقفت اصلا، قام ما تمشي، لو اشوف قل واحد لو زاد واحد او ما زاد اصلا. وطبعا يعني هسه راح ينشر علاوي يعني فيديو بقناته، وانا انشر هم بقناتي. وطبعا شباب، عندي كلش هواي فيديوهات تخص MC5، منها ايش يسموها هاي الاماكن السرية بالانتشار، و اللخ اشتريت ايش يسموها هاي باقة مرتزقة، اي باقة مرتزقة. وهاي اي عندي فيديو هين يعني محضر هنا اني، بس شنو مشكلة الانترنت يعني مثلا منها تنطفي كهرباء، منها بطيء، ما يعني ما يصير المجال ابد. بس بالنسبة للانترنت يعني مشكلتي هي وحدة هي الانترنت. طبعا هنا هم ختل ورا صندوق، كلش اضوجني ختل ورا صندوق، لا موتني حرامات. المهم شباب، وبالنسبة لل MC5 مبين يعني نهايتها هاي. ليش؟ انت يعني لو تفكر بيها، نزلوا برج ثامن للمهندس، انتوا تشوفون كل التحديثات، يعني شلون ما نقول كل همهم هو المهندس، وانه حينزلون class جديد هاي الحاتة. يعني شباب، اللعبة راح تصير كلش سخيفة، واتوقع يعني حتى راح اتركها واترك قناة، لان طبعا هي قناة يعني مختصة ب MC5، فاذا اترك MC5 اكيد اترك قناة، ويعني هي قناة بعدها مو كلش ماشية، فيعني عادي ما انقهر اذا اتركها. عفوا. وطبعا شباب يعني مثل ما شفتوا اكو اصلا بدأوا يتركون MC5، اكو هاي طوهم 500 ارصدة واكو ما طوهم. طبعا 500 ارصدة يطوها ان شاء الله يعني لي 31، انا سمعت يعني يقولون لي 31 بالشهر يظلون يوزعون، يعني ما يبقى واحد ما يستلم. وبالنسبة ل $2 مال جوجل بلاي، راسلت الشركة مباشر وقالوا لي للأسف يعني احنا نتقبل، يعني شو مو نتقبل، بدنا نتفهم حالتك، بس ما نقدر نعطيك $2 لأن نعطيه بس للجدد. قلت لهم اكو أصدقائي قدماء حصلوها، قالوا لا احنا نعطيه بس للجدد، يعني انت غلطان او هيجي. قلت لهم okay، يعني هذا مو عدل او هيجي، زحلقته كذا شلون كتله. قلت لهم هذا مو عدل ما شنو، قالوا بدنا نتفهم حالتك بس ما نقدر نساعدك لأن هذا بس للجدد مثل ما قلنا. قلت لهم okay شكرا. فيعني هاي المجتيله بعد خلاص خليه ينساه، والجتيله هاي بعد بالعافية عليه. طبعا هي $2 بالنسبة لل MC5 ما لها قيمة، لأن أصلا ما تقدر تشتري بيها أي شيء. بس يعني المهم هيك حلو، بس يعني يطون، بس المفروض يعني ما يطون بس للجدد، يطون للكل، مال مثلا مناسبة هاي أعياد المسيح أو هيك شيء. وطبعا شباب، بعد شرد احكي، مثل ما قلت لكم بالنسبة 500 أرصدة أنا لحد الآن ما محصلها، وأكو يقولون مثلا بس للخبير، لا مو بس للخبير تجي أصلا، بالعكس أنا دا أشوف الخبراء كلش قليل منهم دي يحصلوها، بس أكو يعني حصلوها. حتى أتوقع، إي علاوي لا علاوي ما حصل 500، حصل $2. هو أنا قلت لهم صديقي قديم وحصلها، وأنا طبعا قصدي على علاوي، يعني هو أكيد قديم بجوجل بلاي وحصلها، بس أنا ما حصلت بعد ما أدري. حتى قالوا لي يعني وين عايش، قلت لهم بالعراق، بس حسابي أمريكي. قالوا لي مثل ما قلنا إنه هذا الجدد. طبعا شباب لهنا وصلنا لنهاية المقطع، وإذا عجبك الفيديو like وال subscribe، ومع السلامة.